والله أنا ماني ضد، يعني ضد بالنسبة لهم، أكيد حرين، ضد بالنسبة لي. بالنسبة إلي ما رح ساويها مثلا. يعني مغري الموضوع إنه واحد يرجع هيك 30 سنة لورا، ما؟ طيب تعال أقول لك، إذا رجعت بالشكل 30 سنة لورا تاخذي أدوار. لا، حترجع تاخذ أدوار ولا هذا، بس عملت هذا الشيء، بس الجسم ما عليه في حق. شو استفدت إذا أنا عملت وشي ورجعت 30 سنة وأنا بعمر مثلا جسمي عم يتعب؟ عرفت؟ يعني أنا بشوف حدا إنه والله عامل وشه وكذا مو قادر يمشي، كيف بدها تزبط هاي؟ ويمكن الممثلات حساباتهم مختلفة عن الفنانات، الغناء بقصد. لا، لا. يعني أنت بهي المرحلة العمرية بتاخذي أدوار معينة بتلبق لك، يعني كل مرحلة عمرية عم تعمل دور أم ولا كبار، يعني شباب كبار وكذا، وهي كيف بدك تقنع؟ يعني إنه أكيد ما راح أرجع أعمل دور مراهقة ولا دور 20 30 سنة ولا 40، يعني والله بتعملي ترند.